السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم كيك الشوكولا، كيجي جوج طبقات، غادي يعجب الكبار والصغار. خليكم مع المقادير وطريقة التحضير. غادي ناخذ واحد البول، غادي نضيفو فيه قبيصة الملح، وغادي نضيفو جوج البيضات، عندنا كيس ديال ال vanille، وعندنا كاس ديال العنبه ما عامرش ديال السكر الخشن او السنيده. غادي نطربوا المكونات مع بعضياتها حتى كيتضاعف الحجم ديالها ويتغير اللون ديالها بهذا الشكل. وغادي نضيفو نص كاس ديال العنبه ديال الزيت بالتدريج. حنا كنديرو الزيت وكنخلطو في نفس الوقت، كنضيفو شوية بشوية، ما كنضيفوش كامل. وغادي نضيفو جوج الاكياس ديال الكاكاو المر، وغادي نكملو بالطراب اليدوي. وغادي نضيفو دانيت ديال الشوكولا، وغادي نستمروا التخلاط بهذا الشكل. غادي نضيفو كاس ديال العنبه عامر ديال الطحين الفورص نوعية جيدة، وغادي نضيفو جوج الاكياس ديال ال baking powder او خميره الحلويات، وغادي نجمعو الخليط ديالنا بالطحين. كيف كتشوفوا كتجي الكيكه بهذا الشكل. غادي ناخذ واحد ال moule وغادي ندهنوه بالزبده، غادي ندهنوه من جميع الجوانب، وغادي نكبوا الكيكه ديالنا. كنوزعوها بهذا الشكل وغادي ندخلوها للفران طيب. انا غادي نحضر معكم الكريمة. غادي ناخذ نص الحليب، وغادي نضيفو جوج المعالق ديال السكر سنيده، ومعلقة كبيرة ديال النشا او مايزينا. غادي نخلطوا المكونات مع بعضياتها، وغادي نضيفو واحد ال flan ديال الشوكولا. غادي نخلطوا المكونات مزيان، عاد نضيعوها فوق النار على نار مهيله مع التحريك. كيف كتشوفوا. هنا من بعد ما بدات كتعقد لينا غادي نضيفو واحد دانيت ديال الشوكولا، وعندي شي طريفات ديال الشوكولا يمكن لكم تستغناو عليه الا ما متوفرش. غير بدوك المكونات اللي درنا راه كتجي بنينه ومذاق يا سلام. كنوزعوا الكريمة ديالنا على الكيكه بعد ما طابت بهذا الشكل. بعد ما بردت شوية غادي عندي شوية ديال الشوكولات محكوك للتزيين، يمكنكم تستعملوا اي حاجة بغيتو للتزيين. من بعد غادي ندخلوها للثلاجه تبرد. هنا بعد ما بردت هذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي مسقيه ورطبه بزاف. غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، راه كتعجب الدراري الصغار بزاف، وبالصحه والراحة.